أفادت المديرية العامة للأرصاد الجوية بأنه يرتقب تسجيل زخات رعدية مصحوبة بهبات رياح اليوم بعدد من مناطق المملكة. وأوضحت المديرية في نشرة إنذارية من مستوى يقظة برتقالي أنه من المرتقب تسجيل زخات رعدية من 25 إلى 35 ملم مصحوبة بهبات رياح بعملات وقليم أوسرد وأزلال وبني ملال وخنفرة وواد الذهب وبوجدور وأسزاج والسمارة وخريبكا والحوز وترودانت وإفران وبولمان والعيون اليوم من الساعة 2 بعد الزوال إلى 11 ليلاً.